وشوف، il y a toujours les circonstances du match اللي تحكم. الحمد لله خذينا le bon choix ونجحنا فيه، هذا le plus important. ماهوش معناتها جبت الصيد من وذنه، c'était un choix du moment. هذاك هما ناقصين، نحن نحبوا نربحوا، يلزمنا نربحوا. ما خسرناش معناتها، حتى الماتش كان يساعدنا، لكن يلزمنا نربحوا. ما لعبنا باش نربحوا، ربحنا. السؤال الاخر hors ال match، البارح شفنا الاهلي وصن داونز في طرح الاهلي وشفنا ترسانة من نجوم الاهلي على البنك. هل الماتش نتاع البارح ياكد مثلا ال choix technique اللي اخترته انت في contre طرح سان داونز؟ مشيت سان داونز مات. لا، خاطر انا si c'était à refaire يعني je referais les mêmes choix. On n'a pas démérité، نرجع ونقول on n'a pas démérité في les deux matchs. لعبنا contre une équipe اللي techniquement خير منا، ما نكذبوش على رواحنا. كنا نجموا نقدموها في الماتش، معناتها c'était un match تاع قدمه، معناتها كورة يعني نلعبوا معاهم مثلا 10 ماتشات نجموا نربحوهم في زوج، نربحونا في ثمانيه. c'est le football، هذيك هي. اليوم peut-être هما عندهم حاجات، اليوم نجحنا نحن، لقينا réussite. كان لقينا réussite ال match اللي فات رانا هزيناه، mais هذوما كلهم c'est des détails. le plus important ما وصلنا نحن غادي كان بال championnat local، ان شاء الله نكملوا ان شاء الله.